كان السيف رمزاً وتجسيداً للأبطال والقوة منذ العصور القديمة. في ساحة المعركة الحديثة هناك مقولة شهيرة: سكين واحد حياة واحدة، في صفوف قوات النخبة في الولايات المتحدة. اليوم أنا هنا لأخبركم قصة M9 التي يمكن أن تصاحب الجنود الأمريكيين مدى الحياة. تعتبر حربة M9 بمثابة حربة حديثة متعددة الوظائف مميزة للغاية. بالإضافة إلى كونها حربة بندقية وخنجر قتال، يمكن أيضاً استخدامها كسكين فائدة ميداني. أراد المصمم الأصلي للحربة M9 تقليل وزن الجندي الفردي عن طريق تقليل وزن السكين الكلي. لذلك لا تستخدم حربة M9 نوع الحربة التقليدي المصنوع من قطعة واحدة من الفولاذ من الطرف إلى نهاية المقبض. هذا ما نسميه غالباً طريقة الاتصال العارضة الكاملة. إنها المرة الأولى التي يتم فيها تطبيق مخطط تصميم هاف كيل. يحتوي جسم حربة M9 على جزء صغير فقط مدمج في المقبض. الباقي متصل بأسفل السكين بواسطة قضيب ملولب بالداخل. بالإضافة إلى إنقاص الوزن المذكور أعلاه، يمكن أيضاً أن يجعل مركز ثقل البندقية بأكملها أكثر منطقية عند استخدام M9 كحربة لبندقية. لكن هذا التصميم يجعل حربة M9 مثيرة للجدل على نطاق واسع من حيث القوة. طريقة توصيل نصف العارضة الخاصة بحربة M9 تجعل القوة الإجمالية للسكين بأكملها تنخفض، على الرغم من أنه يمكنك أيضاً إكمال الإجراءات التكتيكية المتمثلة في الانتقاء والطعن. كما يمكنها قطع الكابلات الخشبية والمعدنية بقطر 5 سنتيمترات. لكنه لم يستطع أن يخفض بقوة. لذا فإن مجرد استخدام القوة الغاشمة لن ينجح، لأن الجزء المعدني من سكين M9 يستخدم سبيكة كربونية عالية الجودة. لذلك تصل الصلابة إلى 5.8-6.2 أتشورسي، أعلى حتى من حربة M7 السابقة. بالإضافة إلى ذلك، خضعت الحافة أحادية الجانب لM9 إلى معالجة حرارية محلية. لذلك فإن النصل حاد جدا. يمكن أن تخترق بسهولة صفيحة فولاذية بسمك 3 ملم. في نفس الوقت، من أجل الاختباء بشكل أفضل في الغابة ومنع الصدى، سطح شفرة حربة M9 مغطى بالرمل. لذلك فإن حربة M9 التي تراها رمادية اللون في الغالب، غمد حربة M9 هو أيضا سمة مميزة جدا. الغمد مستطيل الشكل. المواد المستخدمة هي نفس المقبض مادة النيلون ST801، صلبة وقوية ودائمة للغاية. إنه ليس مجرد غمد، كما أنها مزودة بالدعامات مثل براعم الخيزران وأحجار الشحذ والشفرات السنبركية والمفكات والفيلكرو. يمكن أن تتعاون مع حربة يمكنها إتمام إجراءات متنوعة مثل الطعن، القطع إلخ. يمكنك حتى استخدامه كفتاحة زجاجات وأداة لتحميل وتفريغ البراغي. لم يتم تصميم الجانب الخارجي من غمد حربة M9 فقط بمصباح يدوي صغير يمكن تثبيته على السكة البندقية، أو حقيبة قماشية لسكين متعدد الأغراض بحجم سكين الجيش السويسري. علاوة على ذلك، فإن تصميم ثقب القطع للشفرة وغمد الغمد مناسب أيضاً. ما عليك سوى الجمع بين فتحات القطع البيضاوية الموجودة على السكين والسيقان الموجودة على الغمد. باستخدام صلابة جسم السكين وخصائص العزل للغلاف نفسه، يمكن قطع الشبكة السلكية والكابلات بسهولة. يمكن أن يلبي بالكامل النفقات اليومية والاحتياجات القتالية للجندي. إذن لماذا طورت الولايات المتحدة حربة M9 الجديدة؟ هل جهاز M7 السابق ليس سهل الاستخدام؟ يرجع تطوير حربة M9 بالكامل إلى أن أداء إيكيام في القتال الفعلي يحفز الأعصاب الحساسة للأمريكيين. عام 1985 رأى الجيش الأمريكي، الذي كان في منتصف الحرب الباردة في ذلك الوقت، صديقه القديم الجندي السوفيتي السابق مسلحاً بنوع جديد من الحربة أثناء القتال في أفغانستان. هذه الحربة قوية ومتعددة الاستخدامات، يجمع بين دور السكين المنقذ للحياة في البيئات القاسية، خاصة تصميم الجمع بين السكين والغمد. حتى في حالات الطوارئ يمكنه التعامل مع تدمير الأسلاك الشائكة والأسلاك. يمكن أن يفسد هذا الجنود الأمريكيين الذين تم تجهيزهم بحربة M7 أحادية الوظيفة في ذلك الوقت. لذا في عام 1986 قرر البنتاغون أخيراً تنظيم مناقصة لاختيار الحربة الجديدة. لقد وضعوا متطلبات صارمة للغاية بشأن الوزن والوظيفة والسعر وما إلى ذلك من الحربة المستقبلية.
الفكرة الأساسية هي تطوير حربة متعددة الوظائف مثل إيكيام، بعد أن يقترح البنتاغون مناقصة. في ذلك الوقت، استثمر ما مجموعه 6 مصنعين في تطوير حراب جديدة ومحسنة. تم تقديم ما مجموعه 55 حربة من مختلف الشركات المصنعة إلى الجيش للتفتيش والاختبار. لا واحد من 100. هذا واحد من أصل 55. لاحقاً من قبل شركة بها 10 موظفين فقط. وفازت بالعقد شركتها الأمريكية فيليبيز، التي تمتلك قدرة بحثية وليست إنتاجية. اجتاز مصمم إنتاج الأسلحة العسكرية الأمريكية أنواعاً مختلفة من سكاكين الحربة وعدداً من التجارب القتالية الفعلية. التأكيد النهائي: يتمتع M9 بمزايا واضحة على حربة M7 من حيث معدل الضرر إلخ. كما تبنى الجيش الأمريكي رسمياً هذا النوع كحربة عسكرية، وأمرها بأن تكون حربة متعددة الوظائف من سلسلة M9. M9 MBBs للاختصار. حربة M9 متعددة الوظائف، الوزن الإجمالي 810 جرام. تزن الحربة 413 جرام. يزن الغمد 397 جراما. يبلغ طول الحربة 310 ملم. طول الشفرة 182 ملم. طول المقبض 128 ملم. عرض الشفرة 37 ملم. سمك الشفرة 6 ملم. يبلغ طول المسننات الموجودة على ظهر الشفرة 75 ملم. إنها أول حربة متعددة الوظائف تم تجهيزها من قبل الجيش الأمريكي. ليس فقط معدات للجيش الأمريكي، ولكن يتم تصديرها أيضاً إلى دول أخرى لاستخدامها. تم تصميم حربة M9 مع مراعاة إمكانية التشغيل البيني مع وضع أسلحة الحلفاء الأخرى في الاعتبار. لذلك بالإضافة إلى بندقية هجومية M16، يمكن أيضاً استخدام حربة M9 في بنادق الناتو الأوتوماتيكية مثل التشيكية فيزي 5-8 وإفنسي البلجيكية. هذا يفتح أيضاً سوقاً واسعاً لتصدير M9. حسب المعطيات المتوفرة، فازت 4 شركات، وهي فيليبيز وباكوا بلوكاود وأونتاريو، بعقد إنتاج M9 بين. يمكنك تحديد حربة M9 التي تنتجها شركات مختلفة وفقاً لختم الفولاذ على الشفرة. لأن حربة M9 مجهزة فقط بالجيش الأمريكي، لا تزال الجيوش الأخرى تستخدم حربة M7 القديمة أو حتى M4. لذلك عندما اندلعت حرب الخليج عام 1991، طلب سلاح مشاة البحرية الأمريكية الذي شارك في الحرب 5500 متراً 9 حراب محفورة بعبارة USMC من شركة باك بسبب حاجتهم الماسة إلى حراب جديدة. هذا إصدار خاص تم إنتاجه لصالح مشاة البحرية الأمريكية، وهي أيضاً الحربة M9 الوحيدة التي تنتجها باك باسمها. وإذا رأيت M9 حربة محفور عليها عبارة باك 188 US، لا تتفاجأ، لأن هذه هي النسخة المدنية من إنتاج باك الخاص. لا يملأ ظهور حربة M9 فقط الفجوة الموجودة على الحربة متعددة الوظائف في الولايات المتحدة. تلبي بشكل كبير الاحتياجات القتالية الفعلية للجيش الأمريكي، كما أنه يفيد الناس ويدفع عجلة التنمية الاقتصادية. مع تصاعد الحرب الحديثة، القوات الهجومية البرمائية تبدأ في احتلال مركز الصدارة على المسرح العالمي. أصبح الطلب على الأسلحة والمعدات الجديدة أكثر صرامة. هناك حاجة ماسة لأسلحة ممتازة متعددة الوظائف مثل حربة M9 لضمان سلامة الجنود في ساحة المعركة وفي الميدان. هل تحب حربة M9 هذه؟ حسناً، قضية المشاركة هذه هنا. أراك المرة القادمة.